السلام عليكم. اهلا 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 وسهلا ومرحبا بكم. صافي انت بكري طيب اليوم خير، ما نفطروش على الظهر على بالك انا صايمين. عندي rendez-vous اليوم، نروح عند مزيان واسي شعري عندي بزاف شغالات، قلت نبدا نحي كثير عليا قلت نليكيدي شوية عليا ونروح، هكذا حبيتي تقولي. زعما بديت سبقتيها بلي زعما اليوم ما كاش بوراك، سبقتي الحالة على بالي. اليوم باذن الله بوراك ما كاش. عندك كاين بوراك، ما تخزرش فيا ديك الخزره خلاص. كاين بوراك. ابا كان ملي حكمت لي شريت دوكا معايا كيت البن ديري مسفوف الصحاب، وشي تاني تدلع. كل البن بالدلع ساكور با ما يتوالموش ولا كيفاش؟ لا لا مسفوف. ما تخليني في خطري. ها؟ تخليني في خطري. لا حاشا وليد. راهي في شغلك تجي في الليل ديالي normal بعقلك، خذي راحتك في الليل. سهرة سهرة ما كاين صعيبة في السهرة عادي. اي خلاص بإذن الله. زيد. حقا واش حلوة تاع العيد؟ انا داخل في 10 الاواخر سيقو. خواتاتي العزاز خلوني باش تكملها. ما واحد يسقاوى بها هاد الايامات. كل ما ندير الحلوة شوية بكري يسقاوى بها في السحور، هذا هو السحور. يولي علاش نديرو حنا الحلوة؟ علاش؟ لا باش نحطوها شبح في العيد. لا لا حاشا ناكلوها قبل العيد باينة. كيما بكري كانوا يخبوها لنا فوق الخزانة، شفيتي لها؟ تحت البونك. انا تحت البونك صدق ماشي نخبي تحت البونك، حبست على العقل تاوعك برك لهم كاع وين تخبي خلاص، غير بدلي بلاصة واحدة. خلوني نقول لكم حاجة خيري منه. شوفوا كاين اليوم غير جديد هكذا راح نحطوه لكم، توقف معايا ياك وتساندني حق الملح كي يجيني ان شاء الله يا ربي نتفكرها انا وياك. اللي يوقف معايا، اللي يوقف معايا باباتي حق الملح شكون يديرو؟ cadeau هكذا. اللي توقف معايا ب commentaire وتقولي راني معاك وندعمك ساره، ما تدعمش الطرف الاخر. شوفوا كي تحكم الهضرة ما تسكتش، راهي فاريه. خليني نهضر. بصح حق الملح شكون يديرو؟ انت نديرو انا كي يوقفوا معايا باش هما يربحوا. صح. اذا وقفوا معاك، اذا وقفوا معاك، شكون يبعث؟ اذا وقفوا معاك تخسري انت وهما، ما كاينش حق الملح. شوف وقفوا معايا وخاطيكم الشغل، c'est bon. في les commentaires دعموني وخاطيكم، خلوني انا ندبر. شوفوا يبالا انا راح حق الملح تاعهم وتاعك. لا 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 روح وقفوا معايا شوية.